خليه يرى. سوالت حاجة تعمل ايه طول؟ بتصوت. اوفر. نعم. هنا يلا. حاول اخواتك. اللي رفض. اقف يا اخي. الله تروح راحت عملي. تعال ناحيتي. تعال هنا تعال هنا. عورك انت انا هنا هحفظ عليك يلا. يكون عشان نضربها. يا ماي عامل لي كده يا عامل كده. رايح حمود. راح فين؟